اليوم متعب فدعني أبدأ من الغد. اليوم لدي ضيف ومن الصباح أعدك بالجد. اليوم عقلي مشوش فلست قادرا على الرد. اليوم سأنام ومن الغد يبدأ الجد. إن كنت تؤجل بدايتك دوما فالغد لن يأتي أبدا. فاسمعني وانصت ودع قلبك يسمع بتأنب. هذه الحياة يا رفيقي لا تظن أنها تمشي بسهولة. لا تظن أنك إن فشلت أحد سيقدر ذلك. لا تظن أنك إن وقعت ستمد الأيادي لعونك. لا تظن أنك إن هويت ستجد سندا من خلفك. لا تظن ذلك أبدا. ركز معي في كلامي فإني وإن كنت قاس أصيب صراحة يجب عليك أن تعرفها. هذه الحياة يا رفيقي لا ترحم الضعفاء. هذه الحياة لا ترحم المؤجلين. هذه الحياة لا ترحم حتى المركز الثاني. فأزل هذه الغشاوة عن بصرك واعرف إلى أين أنت تتجه، إلى أين أنت تسير. أزل الغشاوة واعرف أنه لا مفر لك، لا مفر لك سوى النجاح، لا مفر لك من هذا المحيط الفاشل سوى التفوق والتفرد في الأولية. صدقني لا أحد سيرحم عثراتك، لا أحد سيقدر ظروفك، ولكن أنا لا أنتظر منهم التقدير ولا أنتظر منهم الثناء. قم في وجه حياتك، رحب بالقادم، فالخوف ليس من شيم الشجعان. ارفع قميصك عن زنونك، انسى تعب أيامك، انسى شوقك للنوم، أزل مشاعرك جانبا، امسح عرق جبينك، سمي بالله وخط، خذ معركتك وكأنها آخر معركة في الوجود. فإن كانت المعركة فحصا قادم فلا ترضى سوى بالأول المتقدم على الجميع. وإن كانت عملا فلا ترضى سوى بالاسم القوي الرفيع. امسح تعبك، امسح دموعك يا رجل، لا تخاف من القادم وبين أضلعك قلبا. إن أراد أن يكون أسدا قد كان، إن أراد أن يكون فارسا شجاعا قد كان. فمما الخوف؟ مما الخوف وقلبي يدق بقوة؟ مما الخوف والهواء في رئتي ينفد؟ مما الخوف وصحتي أملكها؟ فإني والله، والله وحق الله لا أخاف سوى من خالقي، فلا خلق من يخيفني. انظر إلى منافسيك وابتسم، عد إلى منزلك فوق طاولتك، أغلق أبوابك، نحي البشر جميعهم خارجا وعلمهم، علمهم أن عقلي لو اشتغل لحقق ما لم يصله بشري قط. أن عقلي لو اشتغل لن أكون في أول القائمة. لا لن تصيبوا لأني لأحرق القائمة ومن عليها. عقلي لو اشتغل لو وضعت جهدي كاملا والله لرأيتم أسدا نافذا حاكما صارخا. لا تستطيعون اللحاق به، لا تستطيعون مجارته، ولا تستطيعون معرفة ما يخفيه من قوة. والآن قف، قف يدي بيدك أمام هذه الحياة، قف أمام كل الدنيا، قف وردد خلفي، اكتبها أمام الجميع بكلمات واضحة. اكتب تنحو جانبا، تنحو جانبا، فإني إلى القمة قادم.